Allô, service d'urgence. خويا ماهوش restaurant هذا. قلت لك ما نليفريوش بيتزا. شوقي يا شوقي يا ودي برا اعمل طلة لبرا، يبديش باب l'urgence مردود يسخلونا مسكرين. عسلامة سي توفيق. نعم عسلامة سي توفيق. باهي رد الباب تسخلو ventilateur. شو عملت فيها حكاية القرض؟ مازلت ما قابلتوش مدير البنك. تحب نكلمو نعمل معاه rendez-vous؟ مازال مش تو. مش حكينا فيها حكاية الكريدي وتفاهمنا؟ حكينا فيها ايه؟ مازلنا ما تفاهمناش. مازلت pour le moment مانيش حاضر باش نحل cabinet. نمشي. عمرها ما قاينت كي اليوم. تعرف شنو العباد تقول عليهم بطلوا باش يمرض. حتى اخر patiente قبلها بركة كي روحت، تعرف يا سوار قد ما قلقت بها، قلت لها اجي نعاود لك ايكو، باجي نعاود ال prise de sang، تعرف وصلت لحلحت بها باش نعملها gommage، ما حبتش تقعد. انت الغوا نتاعك يظهر لي فيه لازم عملية باش يمنع. اي تو نحي قطعه. صحتك سيدي. فاش تعملوا يا اخي؟ نلعبوا في فلاشات، اللي يجي اقرب من صاحبه الاخر ينحي قطعه من حوايجه. Génial. تحب تلعب معنا؟ ها؟ برا مشكي ترحي مشكي ترحي اخر سليم. جدك تحكيها؟ اسمع مشكي ترحي اخر هذيا. فماش حاجة نسيت ما قلتهاليش. خرج اللي عندك الكل، أنا بطبيعتي فديت. هاني ماشي بحذا أمي نعدي جمعة. فماشي مرت حصابي. هكا هذاك فاش لقيتك زعيم. كل ما نجدوا موضوع يخص حياتنا تقول لي ماشي بحذا أمي. إمالا المرة هذه تهنى، أنا باش نهز صغاري ونمشي بحذا أمي زادة. اسمعني كان سيادتك قلقت، أنا ما نجمش نقعد معاك لهنا في الدار ولا نهزك لل clinique. يلوح عليك منو ال clinique؟ ماك ما تحبهمش القروضات. يمشي يخدم في سبيطار étatique وهكاك توافق بين دارك وخدمتك. لا نرجس، لا ما نجمش. قلت لك الموضوع هذا ما عادش تجبدهولي. جلال حاب نطلق. يا سليم الشرط ليه؟ تو السروال وقلنا ما يسالش، اما الشرط ليه؟ براس امك يا سليم ما تفضحنيش قدامه. الكل المريول والشورت والكلاس والصباط الكل. شبيكم يا اخي؟ واه بيومي شبيه هكا؟ عيطولو في فيلم étranger باش يمثل الدور تاع تارزان. يا الولاد يا الولاد حالة مستعجلة جات. عجبتكم؟ نفدلك معاكم. مامستك c'est même pas drôle en plus. فدلك معنا؟ فدلك معانا؟ برا برا اخرج. هكا سبلت تواليت قطر برا صلحها، اخرج. اعطيني سروال. ما عادش نلعب معاك. يعني نخمم جد. ها الحصان بالذات قداش مرة نقول لك يمشي يا هكا يا هكا، عمره ما يمشي direct. شكون قال مش حصان هذا؟ يطلعش بغل. يا جماعة عندكم حالة استعجالية في الناظور. شنو هي حكاية ناظور هذه؟ سامحني بربي الناظور يا اخي مش اقرب لبنزرت، علاش ما بعثوش ambulance من غادي؟ هو سبيطار بنزرت عندهم deux ambulances، واحدة تحت en panne والاخرى مشيت لسيدي بوزيد تجيب في العلوش لرئيس القسم. اي ما يبعثوا ambulance من اي سبيطار في تونس، c'est plus simple. كاينك حاضره يا سوا، هو راهو مدير سبيطار بنزرت كلم مدير شانيكو قالوا les deux ambulanciers في grève. هكا هو عاد هما étatiques يقرفوا وقت اللي يحبوا. هذاك باش تعرفوا قيمة بيومي chauffeur l'ambulance نتاعكم. العب العب. اي كهو عاد مدير سبيطار شانيكول كلم سي توفيق. Bien sûr عاد توفيق صاحب واجب ما يقولش لا. باهي شنو هي ال mission؟ Accouchement. شنو accouchement؟ يجيني نقول حاجة. ما عندي حتى مشكلة، نمشي لاي بلاصة. بالطبيعة ما عندك حتى مشكل، مادام بيومي هو اللي يهز الحمل ويوصله. امان سوار تبداو راجعين جيبوا لك كليل وزعتر، قال لك يجيو ماسك للوجه magnifique والله. بربي والله. هو راهو سي توفيق قال الناس الكل يمشي. نعم نعم، سي توفيق نتاعك قولوا دبر على روحه، خاطرني انا كان في بالوش interne. انا راني نلبي نداء الواجب كان ما فين ما كان، حتى كان يطلع فوق القمره وما عندي حتى مزية. اما راهو الكاسك الكل مقرفين وناظور بعيدة، تنجم ambulance ما تهزناش. راه تهنى، سي توفيق عطاني بونوات l'essence وعبيت ال réservoir plein. بيومي شد l'autoroute. اي كي شد l'autoroute شكون باش يخلص ال péage؟ نتشاركوا شوية شوية. انا ما ندفع حتى فرنك راهو. وانا الفلوس نتاعي نستو في ال clinique راهو. يا اخي في بالكمش اللي l'ambulance ما تخلصش ال péage. استنى خلينا نهبط نشوف. ربي يستر. شو يدرك؟ يقول لي فما حيوان غادي. زعما؟ شوفوا على شنو شديت فرع على زوز بكامل، جاب ربي ما قصش عليا تمساح. يا هات بربي شو معناه؟ زايد الافكار على اشكالها تقع. نعرف عليه فكرونا. حطوا غادي على ال tableau de bord. يا بيومي تنخذوه غادي. ياك تشوف فيها القنطرة مهزوزة، نعرفها تعدي 4 بطوات، يحب لنا باش نستناو. ما فماش ثنية أخرى، en plus ماناش بنخلطوا. اي ماذا بيومي هي نرجع، شو مقعدنا احنا هوني؟ وين نرجعوا انت زاده؟ بهيشي زاده تو، المرأة باش تولد الجماعة يستناو فينا. القنطرة مهزوزة فماش ثنية. اي c'est sûr تلقاو solution. نلقاها solution. اسمع هزوني انا. هاي هاي سواري شدوا الكيس. هاي brancard سي جلال، brancard. هاي هاي سيس روحك سي جلال. هاي هات يدك سليم، يا سليم مش خلوني وحدي، يطلع لي requin يطلع يعضني requin في بزرته. صحيتوا توا هاكم ضيعتونا، قلت لكم نستناو القنطرة تهبط، وكمان هاو توا مطر باش تشدنا عاد. ماهوش مطر هذاك عارض. وصلنا احنا، كان المرأة ولدها خذا sixième. السلام عليكم. السلام حاج. بالله الناظور منين؟ تمشوا طول تقطعوا الغابة تلقوا الناظور. بارك الله فيك. ايش بكم وقفتوا؟ باش نقطعوا الغابة بيومي؟ تي بيومي اللي قدامكم 5 سنين كشاف، اللي بتوا في الغيب وجبولات أكثر من اللي بتوا في دارنا. تي هياو وغنيوا ورايا. كشاف مع أصحابه غادر المدينة، غادر المدينة، راح يخيب في الغابة، غابة البعيدة. لا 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 بيومي بيومي بيومي، عندي واحدة أخرى. ساعة ما عادش نجم، ساعة توا عنا واحنا نمشيو. انا زاد انا وكي ما نقعدش توا باش نموت. هيا تفضل يا قائد الفوج، اش باش تعمل مع شبالك توا؟ اوه حتى ال réseau ما فماش. يا جماعة نعلمكم اللي احنا ضعنا، ان شاء الله بركة ما نطلعوش خرجنا من الاراضي الاقليمية. ايش تعمل يا بيومي زاد؟ قاعد نلوج على النجمة القطبيه فماش مدلنا على الثنية. معناها حتى خريطة ما عملناش احنا لهنا. كان خريطة نتاعك انت بربي تو، ناقصين كان درس في الجغرافيا احنا تو. اوه شنو زاد توا؟ البيلات عدمت شد، اما عندي واحدة réserve. اي الحمد لله عليك تذكيت. اما ما نعرفش وين حطيتها. تطلعش نسيتها في l'ambulance زاد. انا ما نتذكر حطيتها في ال boîte à pharmacie. تي وين هي؟ هاي. اوه شنو هذا اللي حطيت في يدي؟ بزعت الترموس اللي فيه القهوة. ايوبي حط الترموس في l'armoire médicale. نجله زيد فرق زيد. استنى نمسح يدي باش يخرج لي منها serveur المرة الجاية. ما نخاف. اسمعوني، ما فما حتى واحد عنده lampe torche في التليفون نتاعو. قلت لي حاجتي بك يا تكنولوجيا. باش قررتوا نرجعوا ولا نقعدوا لهنا للصباح؟ نعرفهم انا راهو الغيبة ذوما كل معبين بالذيوبه. ذيوبه سوار بالحق. جت عليك انت يا اخي، مازالوا فما ذيوبه هنا. ذيب يا سليم، ذيب. ذيب يا سليم يا اخي، باش يقدرني انا الذيب. يا بيومي يمشي شكلنا الذيوبه تو. وانت ذيوبه يغزلك باش ترى العين على الهبر اللي عندك. سيبني. اسمعوني، نعرف اللي ذيوبه يخافوا من النار. هذه شفتها في فيلم Danse avec les loups، تعرفش كيفاش يلزمنا نلهبوها. اي باهي كيفاش باش نلهبوها يا سي روبن هود؟ يقصوا الحطب وشعلوا النار. ولا نعملوا هكا بالحجر، هكا الحجر. انسان بدائي نحن، يا عندنا بريكيه. سيبني يدي. كهو انا قريت وتغرطت باش في الاخر نلم الحطب مش بولات. لم الحبات شايحين، ما تبداش تبرفض فينا، سمعت؟ كملت انا. كملت. اما quand même يا جماعة عملنا جو. بيكنيك عالمي، ناقص كان بيومي يمشي يصطاد لنا ارنب جاري ويشويها لنا على النار. سليم سلوقي قدامك انا. يا حسرة قبل كنت مغروم ب les randonnées. نذكر مرة تحت بينا ال car en panne شيرت عين دراهم. يا اخي بتنا في الغابة. هي ما تو باس تفت منها تجربه كيما هكايا ساعة. شنو باس تنفع منها بالاماره او ضايع معانا. سليم شنو سي جلال؟ في غابه راهو احنا، لا تقول لي لا طبيب ولا فرملي. اي توا كي عندك انت l'expérience هذيا، شفت مخلينا نتكلكلوا كي الرموركه وراها الراس. سليم يزي بلا تفدليك ماست، نهز ال torche نتاعي ونخليكم في الظلمة تحيس. شنو التفدليك نتاع ودني هذا؟ شنو اللي عملت؟ تو وقت تنيس هو. بيومي ما نمشي نشوف اش فما. نمشي وحدي؟ انت برا برا ثبت برا. بلاكه وفيها جمجمه. اخر شنو مكتوب عليها البلاكه؟ نطلعوش وصلنا ليبيا زاده. وثبت بالنا لغة مكتوبة بالفرنسي. ايش بيك تخزر من اليمين لليسار؟ هاني نهجي. Danger les mines. Danger les mines. Danger mines. شنو؟ حقنا الغام يا بيومي. ايش؟ شنو؟ حقنا الغام واحنا مش عاملين النار ندفيها. متفجرات؟ ايه ايش انت في النار؟ ايه في الالكول يا بيومي وين دبوس الماء؟ حطوش جليل شربتها. علاش باش نعملوا توا؟ اصلا بشوية ركزوا. اسمع، كان les mines هذوما يبداو مربوطين ببعضهم، كان واحدة تترشخ كلهم يترشخوا. جلال خلينا نقزوا من شجرة شجرة باش نوصلوا البر الاخر. عليه قروده قدامك. باش نعملوا توا بيومي؟ بيومي باش نعملوا؟ استنى باش تعمل؟ استنى استنى استنى. الفازة هذه شفتها في فيلم في السينما. شنو؟ Il faut sauver le soldat Ryan. هيا يا ودي ايش تعمل؟ بس يا ودي بشوية ايش تعمل؟ بشوية بشوية يا ودي. ومشي مشي امشي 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 من غادي امشي. تعرف سي توفيق جماعة باش يتغشوا كي يعرفوا الحكاية الكل تمثيلية، لا فما لا accouchement لا شيء. خليهم يدوروا الدم مادامنا في ال saison basse. ال charge هذيا باش تشدهم على الاقل 6 اشهر لقدام. المرة الجاية المغامرة باش تكون في الصحراء. نجم نمشي معاهم سي توفيق؟ برا جيب لي قهوة خير. جيبها لي البيرو. ايش عملت مسكينه المراة؟ زعما ولدتها؟ احنا اللي تولدنا من جديد. تراهم توا طيبوا ياكلوا في الزرير، قالك المراة ولدت. شو معناتها؟ تو باش نمشيو نهنيوه. الو سي جلال، نطلب فيك من قبيلة ما تحصلش عليك. الله غالب كنا hors réseau، مازلنا كي خلطنا. حبيت نقول لك راهو سبيطار بنزرت بعث ambulance من البارح من غير ما تعبوا رواحكم. ايا تشاو. اش فما سي جلال؟ قالك سبيطار بنزرت بعث ambulance من البارح. شنو؟